خويا اختي، مرحبا بكم. اللي بغى يكسي راسو ولا يكسي وليداتو، هذا هو الفيديو ديالكم. بقاو معايا في هذا الفيديو، غنديرو شوية طويل باش نوريكم موديلات. بالنسبة للدراري كبار ولا صغار، عندنا بزاف ديال les articles، سراول جين، سراول la toile، قوامج، تريكواتكم، نصكم، كبير وصغير. اللي بغى شي حاجة وما مساليش وخدام وباغي ي commander غير في التليفون، هذه هي ال page ديالكم هذه باش نوريكم موديلات. بالنسبة نبداكم بالدراري الصغار، بالنسبة للدراري الصغار اي حاجة تعلق بالدراري الصغير عندنا تبارك الله. السلعة ديالنا demi-saison، ديما الجديد، نحاولوا نقلبوا لكم على احسن ما كاين في السلعة وب les tailles وباللوان وبالشكال، يعني اي حاجة تبغيها كاينه. بغيتي حتى بحال هاد السلسلات هادو اللي تيكونوا محبوبين بحال هكا راه كاينين. بالنسبة هادو مثلا شنو غيتمارى معاهم؟ هادو غيتمارى معاهم سروال ديال الجين بحال هكا، سروال الجين. الا بغيتي سروال بالبارا بحال هكا راه عندي، ولا بغيتي سروال مثلا بارا بحال هكا باللوان، ولا بغيتي بال simple، ولا بغيتي ال simple راه عندي. المهم نماري لك البيسه ديالك وتمشي على خاطرك. بغيتي قميجه عاوتاني بحال هكا راه عندي قميجه بحال هكا، بحال هكا قميجه زوينة فهمتيني، وتهلا في وليد ديالك، deux pièces، ثمن مزيان. بالنسبة للسروال راه 120 درهم، بحال هاد القميجه راه دايرة 150. مشينا عندي عاوتاني بحال هاد القميجه هادي اللي حتى هي راه زوينة ب 79 درهم، فيها بحال هكا وفيها بحال هكا، فيها بحال هاد ال style هذا. كل حاجة شنوريك، غنوريك غير واحد البياسه من الموديل، كل حاجة عندي فيها اللوينات و les tailles ديالها. بالنسبة بزاف د الموديلات عندنا. بالنسبة عاوتاني بالنسبة لولدك الا بغيتي شي تريكوات بحال هكا نصكم راه عندنا، بغيتي شورطات راه عندنا شورطات راه كاينين، بغيتي الستيلات ديال نصكم راه بزاف الاشكال الانواع راه كاينين. بالنسبة عاوتاني الا بغيتي les كيطمه ديال ال demi-saison بحال هكا راه كاينه، يعني كيطمه تكون زوينة بحال هذا الشكل هذا. اللي بغى détail، اللي بغى جملة يتواصل معنا في الواتساب وما يكون خاطركم. بالنسبة للجودة، الجودة تبارك الله، السيلات بزاف ديال السيلات، بزاف ديال الموديلات. نبرعك انا موديلات، اللي عنده وليد وباغي يتهلا فيه بلبسو شي حاجة زوينة وبثمن مزيان مرحبا بك. يعني حاجة وحده اللي غنقول لك، نعطيك ال garantie في السلعة ديالنا. بالنسبة للسلعة ديالنا فيها ال garantie، اي نعم سيدي، اي حاجة تبغيها لولدك عندنا. عندي بزاف د الموديلات، انا راه بعض المرات تنسى تنبغي ندير فيديو وتنقادوش الفيديوهات ديالنا، عمرنا قادينهم، تنجيو direct وندخلوا في الموضوع. غنشوف بالنسبة للصيف البيسه بالساكر معروفة 3 pièces، هذه ال tendance ديالنا هذا العام هذا. نعم سيدي، الشورط مع body بحال هكا وبالاشكال. هذه عندي فيها تقريبا 14 موديل. الا بغيتي حتى بحال هذا ال style هذا، شوف تبارك الله بحال هذه، فينا هي فينا هي فينا هي، يعني نوريك عاوتاني هذه، هذه حتى هي راه كاينه بحال هكا السروال بنصكم، هذه حتى هي راه موديل واعر تبارك الله. الا بغيتي عاوتاني بحال هكا oversize بنصكم، ها هي. الا بغيتي بحال هذا الشكل هذا بالانيم راه كاينه بحال هذا الشكل هذا، هذا الشكل هذا بالشورت ديالها حتى هي راه زوينة تبارك الله، واعرة هذه حتى هي، هذه حتى هي بالشورت ديالها الانيم. يعني بالنسبة لولدك راه عندنا بزاف د الاختيارات، عندنا بزاف د الاختيارات، اي حاجة تبغيها لولدك راه كاينه. كيطمات بالنسبة من العامين، تنبداو من العامين، اي حاجة عندنا فيها من العامين حتى ل 18 عام. عاد عاوتاني عندنا الكبار، بالنسبة اللي عنده الكبير راه كاين. بالنسبة للتريكوات راه كاين تريكوات ديال الكبار بالاشكال وبالانواع بحال هكا simple ثمن مزيان، يعني الجودة صبن ورد، حيت ما كان صبن ورد والله ما نحطوها هنا. بالنسبة لل ensemble ها هي كاينه ensemble حتى هي زوينة ومخيره وبثمن مزيان، بزاف الاشكال. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الواتساب، غنوريكم موديلات، راه عندنا تصاورات ديال الموديلات، وسمحوا لنا لا كثرنا عليكم في الفيديو. بالنسبة عاوتاني شنو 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 والله الا تلفت بالله دابا باش نوجدو تنتلفوا في الكبير ياك. بالنسبة للكبير حبس اخويا.